السلام عليكم. هادي دابا 12 يوم باش شديت كورونا، وراني دابا في السبيطار في مراكش في محمد السيس. النهار الاول اللي حسيت المرض عيطت لواحد النمرة وجاو عندي، داوني للسبيطار. كانوا معايا في التليفون دايما الحمد لله، ويهضروا معاك وكل شيء. السبيطار الاول مشيت للسبيطار اللي في المدينه مومونيا، والحمد لله الدكاتره تما كانوا مزيانين بزاف ويعاونوني، واللي بغيت يعطيوها ليا ويهضروا معاك، يحسوا بك انت راك بحال بنادم. منين جا لاغيزونس ديالي قال لي صافي فيك الكورونا. ما نعرف منين شديتها، باش شديتها هنا في المغرب شي بلاصه في مراكش. منين جاو قال لي صافي خصنا ندوك لواحد السبيطار اخر اللي عندها الماكينات علاش انا فيها مشاكل مع القلب وفيها مشاكل مع الكبده وعندي بزاف مشاكل. عرفت راسي عندي واحد الندابزيه اللي غتكون كثيره بزاف، وعرفت راسي خصني ندابز. هذه ماشي اول مره اللي دابزت على المرض، كان عندي شحال من مرض في حياتي ودابزتو وربحت، وعرفت هاد المرض هو غيجي وغادي نربحو. وفي العقل ديالي ديت المورال هذا مانيش ربحني، انا نربحو هو. وديت راسي في اللوك داون منتلي هنايا. دابا جابوني للسبيطار محمد السيس في مراكش وداوني للاي سي يو نيشان. ملي وصلت تما جاو الدكاتره قال لي حطوني في واحد الفراش. اول حاجه داك الفراش كان فيه شي واحد اخر، لي زور ديال شي واحد اخر، الغطاء ديال شي واحد اخر. مازال الدواء ديالو تما، مازال لي زار فيه داك الوسخ ديال واحد اخر. كنت مريض بزاف، حراره فيا كلشي، وهي هذيك مشيت نعست. حطوني في الفراش، جاو الدكاتره وكلشي، حيدوا لي حوايجي. دابا انا عريان وعندي واحد كاشه، هي مازال عندي الكاشه، عندي واحد كاشه هي اللي باش تغطيت بها، وواحد غطا اخرى استعملتها بحال المخده، باش ما بغاوش يعطوك المخده. كيفاش انا نعس في الفراش ما عنديش المخده؟ هي هذيك. كنت بغيت نمشي للطواليت، ممنوع عليا نخرج من البيت، ممنوع عليا نوض من الفراش. دابا خصني الطواليت في الفراش. عطاوني واحد الكاسرونه ديال البلاستيكه اللي غادي نمشي للطواليت بها. دابا ماشي مشكل، هادشي راني دوزتو في حياتي. ومشيت ديك البلاستيكه طلع من تحتي وفيها الكرش بزاف. هاد الكورونا تدير لك الكرش. كنت نمشي للطواليت تقريبا 10 نوبات في النهار على الكرش. دابا كل مره تنكرشفو داكشي بحال الماء تيخرج ليا، باش ما تناكلش وتنشرب الماء بزاف. دابا تيخرج الماء. منين تنمشي للطواليت ما عنديش باش نمسح. كنت نقول لهم عطوني قلعه الماء، جابوا لي قلعه وعمروها لي من روبيني. قلت لهم انا ما تنشربش روبيني، 10 سنين ما شربت من روبيني، ما تنشربش انا من روبيني، دائما تنشري الماء. حياتي كامله تنشري الماء، ياك ما عندناش. بداك الماء ديال روبيني كنت نمسح بيدي ومسح ونشلل بداك الماء اللي غادي نشرب منه، ونغسل يديا. ولخيت واحد الخروق تما اللي تيمسحو بك بالدم وداك الشيء. كنت في الاخر بقيت تنسرق لهم الخروق. مرة تيجيبوا لك الماكله دائما بارده، ما سخوناش، بارده. الماكله البارده فيها الميكروب، انا فيا الميكروب وغنزيدو الميكروب اخر ديال الماكله بارده. كيفاش انا غناكل هاد الشيء؟ ما بقيتش ناكل، ما بقيتش ناكل كاع. وتيجيبوا لي الماكله في خنشه د الميكا.
يا هذيك الخنشه شنو كنت ندير؟ كنت نقطعها باش نمسح بها، باش ما بغاش يعطوني بابيوجينيك. تنقول لهم عطوني كلينكس، تقول لك ما عندناش. عطوني القاعد، ما عندنا. قلت لهم نتوما عندكم كلينكس في الطواليت ديالكم، عندكم الكلينكس، سيروا تما وجيبوا لي الكلينكس من الطواليت ديالكم. ما بغاوش، رجعوني بحال شي ترامب اللي في الزنقه. حسيت براسي ما عرف شنو نقول. واحد النهار داو لي السطل ديالي، الطاسه ديالي، ما قد وكلشي تدرني وتنقول معافاك عطوني داكشي، عطوني السطل خصني نمشي للطواليت، عافاك تنغوت لهم، عافاك اللي داز تنغوت له دكتور ناس عافاك بغيت نمشي للطواليت، لازم تمشي للطواليت. ما بغاوش، دازت واحد 3 4 السوايع وما قديتش كلشي، صافي مشات ليا. شنو درت؟ هما كلهم الدكاتره قدامي تيشوفوا فيا من الجهات الاخرى، تيشوفوا فيا نط. شنو درت؟ هزيت واحد الصندوق، كان واحد الصندوق تما خاوي، هزيتو وتيغوتوا عليا تيقولوا شنو تدير؟ رجع الفلاش. قلت لهم ما نقدش. هزيت الصندوق قدامهم وخريت قدامهم، وبلت وخريت قدامهم. هما تيشوفوا فيا وانا واقف عريان، ما قديتش نصبر قدامهم، طلقت كلشي قدامهم.